ها السردين راهم يقيسوا فيها، قال لك la glace ما كاش. في حوشي الله يبارك، بعد مشي الشكو. هذه في ال port تاع مستغانم. سلام. قال لك يا خويا ما كاش la glace. Monsieur رحماني كان هنا ثاني، قال لك هذا problème، قال لك انتم صنعوا la glace في دياركم وتجيبوه معكم. سي رحماني directeur de la pêche.